بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقين. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفو ستار دلتا، يعني بشرح مبسط. عندنا هنايا ثلاثة الفيزان، تروا فاز. الفاز الأول بزرق غيمشي للكونتاكسور ويخرج من الكونتاكسور سيركوي، غيجي فين؟ غيجي لهاد دوبل في ديال الموتور، ومن هنا غيمشي يدخل الكونتاكسور. من الكونتاكسور غيدخل لهنايا، وفي نفس الوقت غيتشانتاو هادو بحال هكا. هذا شانت هنا، غتكون هذا شانت هنا دائرة ستار دلتا، يعني هذا ستار وهذا دلتا. عندنا الفاز غيجي من الديجانكتور، غيدخل لاش الكونتاكسور الاول، غيخرج من الكونتاكسور الثاني، غيجي الكونتاكسور وغيدخل في واحد ديال الموتور، ومن هنا غيجي وغيمشي لاش لهذا ستار كونتاكسور. عندنا هنا الخيط الازرق غيدخل من هنا وغيمشي فاز، غيدخل لهنايا ويمشي لاش في واحد دبل في يعني دبل في واحد، ومن هنا نفس العملية غيدخل لهاد الكونتاكتور ديال الدلتا وغيمشي لهاد ستار. دائما لاشانت هنايا، ومن هنا لاحظوا غناخدو خيط غنديوه لفي واحد، غناخدو خيط الاخر غنديوه لاي دو، خيط الاحمر دبل في دو، على ال ان اي ان دبل في دو، ال دو في ان دبل في اي دو، ال دو في ان اي دو، ال تروا دبل في ان في دو، يعني اطوال تريونغل. مفهومة دابا؟ بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقين. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفو ستار دلتا، يعني اطوال تريونغل، مع واحد كومبريسور ديال الثلاجة، كومبريسور دو فغوا سيركوي فريغوجي. ستار دلتا ال ان الأحمر غيمشي للكونتاكسور الأول، والثاني غيخرج من الكونتاكسور الأول وغيمشي للكمبريسور، ومن هنا غيمشي للكونتاكسور الثالث، ومن هنا غتكون لاشانت. ال دو الازرق غيمشي للكونتاكسور الاول ويخرج من الكونتاكسور غيمشي للكمبريسور، ومن هنا غيمشي للكونتاكتور الثاني. نفس الخيط الصفر غيجي للكونتاكتور، ومن الكونتاكتور غيجي للكونتاكتور الاول، ومن هنا غيمشي لاش سميتها الكمبريسور، ومن هنايا غيمشي الكونتاكتور الثالث. هذا ستار دلتا، هذا الدلتا، هذا ستار، هذا الدلتا، هذا كونتاكتور دو لين. ومن هنا الخيط الأحمر غيجي كومبريسور، الخيط الأزرق غيجي كومبريسور، والخيط الأصفر غيجي الكومبريسور. هذا كونتاكتور دو لين، وهذا كونتاكتور ديال إطوال، وهذا تريونغل، يعني ستار دلتا. On a ici un compresseur de circuit frigorigène. Le branchement circuit puissance start delta en sens. Le contacteur de ligne, le contacteur de star, le contacteur de delta. Le premier phase va rentrer dans le contacteur, il va rentrer dans le deuxième contacteur, il va sortir, il va sur le rouge, sur le contacteur, troisième contacteur delta. Ensuite, il va sur le compresseur moteur. Ensuite, il va sortir, il va sur le compresseur moteur. L2, la deuxième phase, va rentrer dans le contacteur, il va sur le contacteur de ligne, il va sur le contacteur de star. Ensuite, il va sortir du contacteur de ligne, il va sur le compresseur. Ensuite, il va sortir du deuxième contacteur, il va sur le compresseur. Ensuite, il va sur le contacteur delta. Le troisième phase, le jaune, va rentrer dans le contacteur
de start, il va rentrer dans le contacteur de ligne. Ensuite, il va rentrer dans le compresseur moteur. Ensuite, il va sortir du contacteur start, il va sur le compresseur, le jaune. Ensuite, il va sur le contacteur, le jaune, le contacteur de delta. Il y a ici une chaîne. il ne faut jamais oublier une chaîne. ديما ما تنساش هاد الشانت هادي. دونك هذا هو يعني عندنا كومبريسور كيفاش كيتبرمجا مع ستار. هذا كونتاكتور دو لين، هذا ستار وهذا دلتا. يعني هذا كونتاكتور لين وهذا كونتاكتور ديال نجمة وهذا ديال مثلث، يعني اطوال تريونغل. كونتاكتور دو لين اطوال، كونتاكتور ديال اطوال تاع تريونغل، تروا تري فازي. وهذا كومبريسور ديال السيركوي فريغوجي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وانتم بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقين. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفو السيركو دو كوموند ديال ستارت دلتا، يعني اطوال تريونغل. عندنا ال اوفرلود غتمشي لهنايا الاون يعني زر التشغيل، اوف مارش اري لو مانتيان ديال كا 1 كونتاكتور الاول 13 14 13 14. ومن هنا ال A1 ديال كونتاكتور كا 1 كونتاكتور دو لين. ومن هنا نورمالي كلوز ديال كا دلتا، يعني هاد نورمالي كلوز ديال كا دلتا اللي هو هاد الكونتاكتور نورمالي ان سي الكونتاكتور دلتا اللي هو هذا نورمالي كلوز. ومن هنا غتمشي A1 ديال البوبينة ديال كونتاكتور ستار. ومن هنا التايمر يعني المؤقت. ومن هاد البلاصة هادي غتمشي تي يعني نورمالي اوبن ديال تايمر. ومن هنا A1 ديال كونتاكتور دلتا. ومن هذا التايمر نورمالي اوبن ديال التايمر غتمشي نورمالي اوبن ديال كا دلتا ديال هذا كونتاكتور هذا. ومن هنا يعني بجوجهم غتمشي A1 ديال كونتاكتور دلتا. وهنايا ان A2 0 فولت. Voici un schéma de commande start delta avec timer. Ici nous avons le phase. Le phase va sur le bouton marche on, ensuite sur le bouton arrêt, ensuite sur le maintien K1 13 14, ensuite sur A1 le contacteur, ensuite sur le contacteur normally close contacteur delta, ça veut dire contacteur delta, ensuite sur le contacteur star A1. Ensuite de la bobine A1 il y a une chaîne vers le timer de retemporiser. Ensuite il va sur le normally open de timer. Ensuite il va sur le normally open de contacteur delta. Ensuite il y a une chaîne entre le normally open du contacteur et le normally open de timer. Ensuite vers la bobine A1 du contacteur delta. Ici 1 ça veut dire A2 les trois contacteurs A2 de timer, ça veut dire le 0 volts. يعني مفهومة هنا. هذا سيركوي دو كوموند ديال ستارت داتا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير.